الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا أيها الأحبة الكرام، لقد من الله تعالى علينا بقدوم شهر رمضان، وهذا شهر المغفرة، والعبادات كثيرة جدا في هذا الشهر، ولكن عبادتان مختصتان في هذا الشهر: أول الصوم في النهار، والثاني التراويح في الليل. فهذا السؤال مهم جدا، أن كم عدد ركعات التراويح؟ فلذا ننظر إلى كتب الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كم صلى ركعة. فورد في الحديث الذي رواه الإمام أبو شيبة رحمه الله. من إمام أبو بكر بن شيبة؟ هذا أستاذ أمير المؤمنين في الحديث إمام البخاري رحمه الله. هذا ليس الشخص العامي، بل شخصيته عظيمة جدا، أستاذ إمام بخاري رحمه الله، هو رواه هذا الحديث. فيقول عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى 20 ركعة والوتر. كم؟ 20 ركعة. فثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام ما صلى أقل من 20 ركعة في رمضان. والحديث آخر الذي رواه الإمام السهمي رحمه الله في كتابه تاريخ جرجان، فيقول عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه: خرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في رمضان، فصلى الناس 24 ركعة وأوتر ب3. 24 ركعة وأوتر ب3. فثبت من هذا الحديث 3 أشياء: 4 الصلاة المكتوبة، و20 ركعة هذا هي التراويح، وأوتر ب3. فثبت أن الوتر لا يكون أقل من 3. طيب، فلا ننظر إلى الإجماع. فالإجماع على هذا الأمر أن التراويح 20 ركعة، لا أقل من 20. والإجماع دليل قوي، كما قال الله تبارك وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. غير سبيل المؤمنين، إيش؟ سبيل المؤمنين هذا هو الإجماع. فقال الإمام ملا القاري رحمه الله في كتابه مرقاة المفاتيح شرح مشكاة المصابيح، فيقول: أجمع الصحابة على أن التراويح 20 ركعة. سبحان الله، أجمع. من أجمع؟ أجمع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. من أصحاب النبي عليه السلام الذين قال الله تبارك وتعالى بنسبتهم: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. والنبي عليه السلام يقول بنسبتهم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. حري بنا أن نواظب 20 ركعة. انتبهوا يا أيها الأحبة الكرام، أن أئمة الحرمين الشريفين هم يصلون 20 ركعة أم 8 ركعات؟ أنا أسألكم، أئمة الحرمين الشريفين كم يصلون؟ 20 ركعة أم 8 ركعات؟ بالطبع هم يصلون 20 ركعة،
لا 8 ركعات. فأنا أتعجب لهؤلاء الناس الذين يرفعون أيديهم في صلواتهم، فعندما نسأل يا أيها الأحبة الكرام ما بكم؟ لماذا ترفعون أيديكم في صلواتكم؟ ماذا يجيبون؟ هم يجيبون أن أئمة الحرمين الشريفين هم يرفعون أيديهم في صلواتهم، فلذا نرفع. فأنا أقول يا أيها الإخوة الكرام اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله. لو أئمة الحرمين الشريفين يرفعون أيديهم في صلواتهم فأنتم ترفعون في صلواتهم تقليدا لهم، فلماذا لا تأخذون عملهم التراويح؟ هم يصلون 20 ركعة وأنتم لماذا لا تصلون 20 ركعة؟ فلذا فلا بد لنا أن نراعي الحديث، أن نراعي سنة رسول الله، أن نراعي إجماع أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. الشيخ محمد علي الصابوني رحمه الله كان أستاذ أم القرى بمكة المكرمة. هو ألف رسالة كتيبة صغيرة وسماها الهدي النبوي الصحيح في صلاة التراويح، وكتب في هذه الرسالة أن التراويح منذ قرن خلفاء الراشدين إلى الآن في الحرمين الشريفين 20 ركعة لا أقل من 20 ركعة. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا عمل السنة وعمل خلفاء الراشدين وعمل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.